هديه الكابتن ايمن حسين. يلا تعالوا سويه، خلونا نروح نسلم له. هسه تواصلت وياه وهو موجود داخل فندق الانبار الدولي ودا ينتظرنا. تعالوا ويانا، خلونا نروح نسلم الهديه. وصلنا حاليا الفندق الانبار الدولي، كابتن ايمن قاعد جوا بال reception ودا ينتظرنا. تعالوا سويه، خلونا ننقل لكم الاجواء ونقدم له الهديه. هلا كابتن، عليكم السلام ورحمة الله، شلون الصحه؟ شلون احوالك؟ شلون اخبارك؟ شلون امورك؟ حياك الله يا كابتن مرحبا ايمن فيك. مبروك الفوز عليكم وعلينا طبعا، الله يسلمك. شلون اخبارك؟ شلون احوالك؟ الله يسلمك، شلونك؟ شلون شو اخبارك؟ الله الله يعزك، يسلمك، الله يحفظكم ويسلمكم الله. استريح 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 استريحوا حج، استريحوا استريحوا استريحوا. حاج استريحوا، المكان كبير عمي. يلا والله يلا، احنا يكفي بس معازيب استريح. كابتن، ما مو خطار ان شاء الله. استريحوا استريحوا حج، استريحوا استريحوا، خذ راحتك، استريحوا. الله يحفظك. استريح. الله يعزك، استريح كابتن. مو بس من شيل مجوهرات شيل اكرم محمد. المحمدي، لا، هاي من كل اهل الانبار، من كل العراقيين. الله يحفظك ابو عناد. احنا مثل ما وعدناك ونريد كل اللي وعدوا كابتن ايمن حسين او المنتخب الوطني العراقي انه ينفذون الوعد. دير بالكم من كابتن ايمن، ترى شفت ايش سوى بخاله، ما انطال ورث. هاي هديتك، يحفظك. وان شاء الله كل فوز ان شاء الله راح تكون لك هديه، مو بس من عندنا، من كل جميع العراقيين والتجار العراقيين. على الحمادي. على الحمادي اكيد مضمومة هديته علي يمي. الحمادي هديته والله يمه. العظيم اول يوم يجي العراق احنا نسلم اليوم. انا راسلته على السناب. راسلته؟ اي، ما جاوبني، ما اعرف. انت شوف لي الاليه، خله خابره. شوف لي الالية شلون شلون الطريقة تريد احنا نسلم الهيا، احنا حاضرين. اي لا بالله، راسلت على السناب، قول له راسلوك. روحوا تسافرون انتم. اي وين نسافر؟ احنا قالوا هسه لندن، اوروبا. اي، محمد عنده سفر، اذا يريد يستلمه هناك ياخذ ابو عناد وياه. عادي ماكو مشكله، اذا تريد اودي لها وياه، بس اروح انا بالخامس. قول له راسلوك من حساب على السناب اسمه مجوهرات اكرم المحمدي وما رديت عليهم من اول بارح. بس بابا ايمن، شوف حتى بهديه علي الحمادي اول واحد يطالب قبل هديته يقولوا علي الحمادي، شوف. لا، هذا حق، احنا وعدنا. هذا مو بس اخوهم، ابوهم للمنتخب كله. هذا حقه، احنا وعدنا. يستحقون بس. اي والله يستحقون. يستحقون. إي صحيح. لا لا، ان شاء الله الجاي اكثر باذن الله. احنا ويكون بركة. نتمنى مو بس من عندنا، كل تجار العراق دائما من تصير هيك مباريات تقدم دعم. هم قالوا ايمن مستلم ثلاثه، ترى لحد الان مستلم بس ما دكتور وسام صبري للامانه. ها بس والله هاي. صحيح. والباقيين عمي ايش والباقيين تنتظرون؟ مو هسه ما اريد عمي يخيطون الاصدقاء يا سيدي، بس مستلم الحاج اشوف منزل ايمن ثلاثة هو اربعه. يستاهلون طبعا، اكيد يستاهل المنتخب. واملنا بيكم كبير، ان شاء الله نشوفكم بالمونديال. الله يحفظك. لا، هذا اقل واجب. مفتوحة واحنا الله يحفظكم، نطلبك. ما هاي تقصرون. هاي موجودة. انتم اول شيء ما شاء الله بالوقفه مال المنتخب الله يعني يعزك. الانبار. غصبا الله عنا، يحفظك. غصبا هذا عنا، واجب. بالعكس. واجب ولازم. الناس فرحانه، الناس ما صدقت تشوفكم، ترى كنا ناويين نطلع لكم للحدود. لا، وقال لي لو جاي هناك كان يمكن مليون شخص. والله لو داخلين هنا. إيه، احنا نحكي عن الرمادي انه شوف، لازم تنزل الرمادي، العالم تشوفك، العالم تلتقي لا بيك، لا، العالم مو بس هاي، مو بس هاي. احنا هسه نطالب همتنا من رئيس الوزراء، رئيس الوزراء انت ليش وديت المنتخب بس لبغداد؟ احنا هم اهلهم نريد نشوفهم، دز لنا اياهم، دز لنا المنتخب بالباص نفسه المدينة الرمادي نستقبلهم، وعندنا هنا ما شاء الله هذا فندق الانبار الدولي ونسوي لهم احتفال حلو ونفرح بيهم. ان شاء الله. يا ريت والله نكيف اذا تجونا كلكم جيه واحدة. ان شاء الله. الله الله يسلمك يحفظك ويحفظك. كابتن. الله يسلمك. تشرفنا نشوفكم بيكم. على خير ان شاء الله، نشوفكم باعلى المستويات. الله يحفظك. يلا استعان. ونعم، الله يحفظك، الله يسلمك ياسر. ترى ما يجون، قال لا عم يجون هنا. اي قلنا لهم والله راح يطلعون ترى على السريع قبل رئيس الوزراء راح يستقبلهم شخصيا. اي فحاسبونا لا الورد. لا لا، مو هو المحافظ على ما اعتقد، انا من جماعة المحافظ هم خابروني قالوا على اساس.